السلام عليكم شباب، نرفع إليكم أسئلة الصف الثالث متوسط، اللغة الرياضيات. مثل ما تشوفون، الأسئلة اجت سهلة ومبسطة حيل، ما أعتقد جي بيها شي صعب. أسئلة يعني حيل جت مبسطة، حيل حيل، يعني والله الأسئلة حيل جاوبوها سهلة. الدور الثاني، بشرونا، جاوبتم لا؟